حلقة النهاردة تقيلة لدرجة إنك ممكن تستغرب من أول جملة. الحلقة بعنوان: هل السعودية تمتلك القنبلة النووية؟ قبل ما نقول إزاي وإمتى، خليك معايا للآخر، لأن اللي جاي مش إشاعات ولا خيال مؤامرات، لكن قراءة سياسية مبنية على اتفاقيات وتحالفات وحسابات قوة. ما تستغربش، الحقيقة إن في السياسة مش شرط تمسك القنبلة بإيدك علشان تبقى عندك. طب ليه أصلا السعودية تفكر في امتلاك القنبلة النووية؟ شوف الموضوع باختصار. السعودية في منطقة مش طبيعية. إيران بتقرب نوويا، وإسرائيل نووية فعلا ولو رسميا حتى إنها ساكتة. أمريكا بترجع ورا خطوة بخطوة، بتتخلى عن دور الشرطي. فالسؤال مش هل السعودية عايزة سلاح نووي، السؤال الحقيقي ازاي السعودية توازن القوة من غير ما تدخل في مواجهة مباشرة. باكستان الحليف اللي مش عادي. باكستان مش اي دولة، الدولة الإسلامية الوحيدة اللي تمتلك سلاح نووي، وليها تاريخ طويل من التعاون العسكري مع السعودية، دعم سعودي اقتصادي وسياسي لباكستان على مدار عقود. وهنا بنسمع الجملة الخطيرة اللي اتقالت أكتر من مرة في مراكز أبحاث غربية: السعودية مولت وباكستان طورت. دي مراكز أبحاث غربية محترمة بتشتغل على الأمن القومي والانتشار النووي وتوازنات الشرق الأوسط. أهمهم بروكينجز، معهد بروكينجز، واحد من أخطر مراكز التفكير في واشنطن. قالوا إيه؟ بالمعنى السعودية لو شعرت بتهديد نووي مباشر من إيران، فهي مش هتبدأ من الصفر، بس هتلجأ إلى تحالفات جاهزة تضمن لها ردع سريع. وذكروا باكستان كالخيار الأكثر منطقية بسبب التاريخ والتعاون العسكري والدعم المالي السابق. عندنا برضو كارنيجي للسلام الدولي، مختص بملفات الانتشار النووي، ودول تحليلهم كان واضح إن في اعتقاد داخل دوائر صنع القرار الغربية إن السعودية تمتلك خيارا نوويا غير معلن عبر ترتيبات دفاعية مع دولة نووية صديقة، بدون ما يقولوا السعودية عندها قنبلة، لكن قالوا السعودية مش صفر نوويا. في برضه راند كوربوريشن، مركز بيشتغل مباشرة مع البنتاجون، قالوا الردع في الشرق الأوسط مش مرتبط بامتلاك سلاح بقدر ما هو مرتبط بضمانات استخدامه عند الضرورة. ومراكز تانية كتير، منها IISS، من أكبر مراكز الدراسات العسكرية في العالم، ودول كان تحليلهم إن العلاقات السعودية الباكستانية تتجاوز التعاون العسكري التقليدي وتشمل تفاهمات استراتيجية طويلة المدى. والكلام ده اتفهم سياسيا على إنه في خطوط حمراء غير معلنة. طيب، هل أي مركز قال صراحة إن السعودية تمتلك قنبلة نووية؟ لا، ولا مركز محترم قال كده نصا، لكن اللي اتقال دايما قدرة كامنة، خيار متاح، ردع مضمون، غموض متعمد. مراكز أبحاث غربية كبيرة ما قالتش إن السعودية معها قنبلة، لكنها قالت حاجة أخطر: إن السعودية مش مضطرة تصنعها علشان ترضع بيها. هل ده معناه إن السعودية عندها قنبلة نووية فعلا؟ مفيش إعلان رسمي ومفيش دليل علني، لكن يوجد اتفاق دفاعي عميق، يوجد تفاهم استراتيجي، ويوجد شيء اسمه الردع بالضمان. طيب كده نقدر نفهم يعني ايه نووي بالوكالة. عشان نبسطها على الآخر، مش لازم الصاروخ يطلع من الرياض علشان الرسالة توصل لطهران، كفاية ان الخصم يكون عارف ان اي تهديد وجودي هيقابله رد غير متوقع.
ومن مكان غير متوقع، وده اسمه في السياسة استراتيجيك امبيجيتي، الغموض الاستراتيجي. طيب ليه العالم ساكت؟ ليه مفيش ضغط دولي عنيف؟ ليه مفيش عقوبات؟ ليه الملف السعودي النووي مش مولع زي الإيراني؟ الإجابة ببساطة إن السعودية داخل المعسكر مع الشلة، أما إيران فهي بره المعسكر. والسياسة العالمية مش أخلاق، السياسة موازين قوة ومصالح. والسؤال مش هل السعودية تمتلك القنبلة النووية، السؤال الأخطر هل تحتاج فعلا أنها تمتلكها في عالم السلاح فيه مش بس الصواريخ، لكن تحالفات وضمانات ورسائل غير مكتوبة. أحيانا القوة الحقيقية إنك تخلي خصمك يشك وما يتجرأش. مش عايز أطول عليكم، كان معاكم عبد السلام محمد، وسلام مؤقت للحلقة الجاية.